بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برحب بكم معايا في أولى محاضرات الألترا فوتوريل أوتوموتيف وركشوب. هنتكلم في الورشة دي تقريبا عن كل ما يخص السيارات، من أول الخامات لحد الإضاءة لغاية الكومبوزيتنج. هنتكلم على كذا سيناريو، من ضمنهم السيناريو الانفيرومنتال أو الاف اكس سيناريو زي ده كده، او السبيشال افكتس بوست برودكشن زي ده، او برضو ده انفيرومنتال. عندي بعد كده ده بنسميه البلاك ستوديو، وده بيستخدم كتير جدا موضوع البلاك ستوديو ده. ده الوايت ستوديو، يعني واضح الفرق بين الاثنين. وبعد كده الانفيرومنتال تاني. ان شاء الله في الورشه دي هيكون معايا شركائي وفريقي. انا هبقى معاكم في المرحله الاولانيه، في مرحله الماتيريالز واللايتنج والريندر باسنج او باسز. هتبقى معاكم الاستاذه هبه حسن في الكومبوزيتنج على النيوك، وهتبقى معاكم الاستاذه ايمان الشهابي في المات بينتنج او الانفايرمنت مات بينتنج، وهتبقى معاكم الدكتوره فاطمه السيد في الاسيتس موديلنج، او هيبقى في موديلز هتتحط في الانفايرمنت دي هتتعمل موديلنج، وهنشوف هتركب ازاي في الانفايرمنت. العربيه هنشتغل على موديل جاهز من ايفر موشن، وفي الاخر هيبقى في سبيشال كومبوزنج على الافتر افكتس. يبقى احنا هيبقى عندنا لايتنج وريندرنج وماتيريالز وبوست برودكشن، وعندنا كومبوزيتنج على النيوك، وعندنا سبيشال موديلنج او اسيتس موديلنج، وعندنا المات بينتنج افكتس. ده اللي هنتكلم عليه في الورشه الكبيره دي، واعتقد ان مفيش ورشه بحجمها ان شاء الله. اول حاجه عايز اتكلم عليها، عايز الاول نفهم الكاربنت ماتيريال، لان دي هي اللي هنشتغل عليها. طبعا الموديل ده موديل من الاستوديو بتاع سينما 4 دي. ممكن تشتغل على اي موديل يعجبك، ما فيش فرق، لكن ده اللي انا هشتغل عليه. لو حابب انك انت ترجع تشتغل على البيزكس بتاعه الفي راي، قبل ما اتكلم انا مش هشرح البيزكس في الورشه دي، شرحناها في كذا حاجه. كل اللي عليك انك انت هتروح على موقع الأكاديمية gfxacademy.tv، منها هتروح على فري توتوريالز، وبعدين بعد كده هتنزل تحت هتلاقي تشاوز في راي، هندخل عليها. هتنزل هنا هتلاقي introduction to V-Ray for Maya، ده للأستاذة هبة، والفي راي ستادي ان سينما 4 دي. هتدخل على اي واحده من دول وتضغط على او تشيك البلاي ليست من فوق علشان تلاقي محاضرات الانترودكشن في الفي راي، ودي لازم تشوفها قبل ما تدخل الورشه دي، علشان مش هنتكلم في البيزكس ولا هنتكلم في الريندرنج او الاساسيات بتاعت الكلام ده كله، على اعتبار ان احنا متكلمين فيها قبل كده. ميزه الفي راي لو اشتغلتوا على ماكس هتشتغلوا على سينما، هتشتغلوا على مايا، هتشتغلوا على اي 3 دي باكج، هو نفس البلجن مع اختلاف بس شويه، او اختلاف طفيف قوي في اماكن واسامي الحاجات. اكتر من كده مش هتحتاج اي حاجه. نيجي بعد كده عشان نفهم الكاربنت ماتيريال هي ايه. عشان نعمل الكاربنت ماتيريال هروح لكرييت، ومنها هاخد شيدر، ومن شيدر هاخد في راي بريدج، ومنها هاخد الكاربنت ماتيريال. انا حاليا شغال على سينما 4 دي 16 مع اصدار في راي 1.9، ممكن تشتغل على سينما 4 دي 15 مع اصدار 1 في راي 1.8. هروح بعد كده على في راي كاربنت ماتيريال، ونفتح الكاربنت ماتيريال، وتعالوا بقى نحلل البارامترز بتاعتها ونشوف ظروفها ايه. مش عارف عايزه تعدل ليه، تعيد لي بقى كده، تمام، ونشوف الظروف بتاعتها ايه وهنشتغل عليها ازاي. مشكله سينما 4 دي في لما اعمل رايت كليك واقول له اوبن ويندو بياخد وقت طويل جدا على ما يعمل الابديت في دي. ليه؟ انا مش عارف، وبرده البج ده ما اتصلحش، لان هو من يوم ما في راي طلع وهو فيه المشكله دي. ما علينا. اول حاجه هروح للبيز كلر. قبل ما اروح للبيز كلر انا عايز اخد الكاربنت ماتيريال واحطها على الفاير هايدرنت بالشكل ده كده، ونشوف بس مجرد شكل مبدئي
الريندرنج نشوف هيبقى شكله عامل ازاي. تمام، نبدأ بقى نحلل البتاع دي. انا اسف، نبدأ نحلل بقى الخامة مع بعض ونشوف الظروف بتاعتها ايه. اول حاجة عندي البيز كولر. تعالوا نتفق ان الكاربنت ماتيريال هي 2 ليفل كولرز او 2 ليفل لايرز، بمعنى ان انا عندي بيز كولر وعندي تحت حاجة اسمها الكوت لاير. الاثنين دول هما اللي بيعملوا الفاينل لوك. البيز كولر ده الكولر الاساسي او اللون الاساسي بتاع الخامة. هنروح كده واخلي دي مثلا ولتكن بالشكل ده، او تعالوا نخليها اورنج. ودايما حاول تخليها اغمق من الدرجه بتاعتك. ليه؟ لو انت رحت كده انت عايز الدرجه دي، لو جيت عملت كده هتلاقي افتح مما انت عايز. فانت دايما خليك في الاغمق سنه بحيث تاخد الكالر اللي انت عايزه بالظبط. شوفوا هو ده الفرق بين ده وده. انا عايز اعمل دي سمول علشان دي تشتغل. تمام. عندي بعد كده التكتشر مابنج. التكتشر مابنج دي في حاله لو انا عايز اعمل صوره او احط صوره، ودي بنستخدمها في البروسيدورال ماتيريالز ومش وقت الكلام عليها دلوقتي. طبعا البامب اظن شرحها نفسها، بامب اماوت اظن برضو شرحها نفسها. تريس ريفليكشنز، لو شلت دي مش هيبقى عندي تمام ريفليكشن على، خلي بالنا على البيز كلر. زي ما قلنا البيز كلر حاجه، ولو نزلنا تحت كده الكوت لاير حاجه ثانيه. تريس ريفليكشنز دي هي اللي عامله دول. لو شلت الاثنين هيبقى عندي 1 ليفل ريفليكشن. تمام، اذا هحط تريس ريفليكشن. عندي بعد كده ريفليكشن اماونت. لو رفعنا الريفليكشن اماونت تمام اظن هتبقى واضحه دلوقتي كميه الريفليكشن هتبقى عامله ازاي. يبقى ريفليكشن عالي جدا، فظيعه في الابديت. مش ممكن البج ده يعني يا رب يتشاف له حل، انه فعلا مزعج. ريفليكشن اماونت عالي قوي. بس واحد يقول لي ده ما بانتش ليه؟ لان انا تحت عندي حاجه اسمها ريفليكشن جلوسنس. جلوسنس حط في بالك ان هي زي البلر. اذا دي ريفليكشن جلوسنس نقدر نقول على البلر. لو احنا رفعنا دي قوي كده هنشوف هنا هنلاقي دي هتبقى مور جلوسي. تمام. لو احنا نزلناها لتحت هتبقى ليس جلوسي. تمام. اذا انا عندي الجلوسنس هو البلر بتاع الريفليكشن. ممكن نخلي الريفليكشن كده ونخلي بالنا ان هي حساسه شويه للكسر العشري، فما نسحبش ونرجع بيها لورا. او ريفليكشن اماونت طبعا عالي شويه، انا عايز اقلله شويه كده تمام بحيث ما يبقاش ريفلكتيف بدرجه مبالغ فيها. تمام، حاجه بالمنظر ده. خلي بالنا ان الجلوسنس كل ما بيقل كل ما السبيكولار ده بيروح. اذا انا مش عايز ارفع الجلوسنس على الاخر، نخليها مثلا كده اعتقد كده مناسبه. لو جينا بعد كده للفليكس لاير، قبل ما نشوف الفليكس لاير تعالوا نروح كده ونعمل ريندر بسرعه. ادي الدنيا بتاعتنا والشكل بتاعنا، والريفليكشن باين ان هو ظريف وكويس ونقي الى حد ما. خلوا بالكم من كلمه الى حد ما دي، بدليل احنا لو رحنا كده ورفعنا الجلوسنس قوي بصوا بعمل ازاي. لو نزلناها خالص لتحت وجينا عملنا هنا كده عملنا ريندر تاني، خلي بالنا ان الكوت لاير هي اللقطه الريفليكشن ده كله. لو احنا شلنا الكوت لاير، لو جينا تحت هنا كوت لاير معموله السترينجز بتاعتها ب5 من 100، لو عملتها ب1 من 100 بصوا كده مين اللي طلع؟ الريفليكشن اللي فوق. اذا الجلوسنس هو زي ما قلنا ده البلر. خلي بالنا من نقطه ان الكوت هاجي للكوت لاير بعدين، بس اهم حاجه اخدنا بالنا من اللي بيحصل. خلي بالنا الكوت لاير دي والله ممكن تنقل المعدن من او الحاجه من معدن لبلاستيك. دي كده ادت شكل البلاستيك مش المعدن على فكره. تمام، لو جينا طلعنا هنا كده تاني نيجي بعد كده للفليكس. الفليكس اللي هي انتوا عارفين لما تيجي جنب لما تقرب قوي
من البويه بتاعت العربيه بتلاقي هي مش طبقه صامته، لا بتلاقي فيها نقط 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 صغيره جنب بعضها، هي دي الفليكس. الفليكس دايما هنسيبنا اعوذ بالله من قولة انا، بس انا هتكلم على اللي انا بعمله. تمام، اللي انا بعمله ان انا بخلي الفليكس لاير هو لايت فيرجن من الكلر بتاع البيس كلر. يعني البيس كلر بشوفها ايه واخلي ده لايت فيرجن بتاعه. الديفولت بلند مود بتاع الاثنين اد. تمام، انا هرفع ريفليكشن اماونت شويه وارفع الجلوسنس سنه. تمام، اجي للفليكس كلر، خد اللون ده كده حطه هنا، وبعد كده اضغط وهات لون افتح سنه واعمل اوكي. اهو هو ده اللي انا عايزه. لو جينا عملنا كده خلي دي سمول، بلاش خليها سمول. تمام، هنلاقيها بالمنظر زي ما احنا قلنا بالشكل ده. تعالوا بقى كده نشوف الوضع. فليك جلوسنس نفس القصه بتاعت البلار. مشكله دي بقى لو البلار زاد بتلاقي الفليكس دي بقت عامله زي الرقع. بصوا كده لو عملناها واحد، مش مستاهل ان انا استنى هنا، انا عايز ارجع لورا كده. تمام، بحيث تبقى دي باينه ان هي ليس جلوسي، بحيث انها تبقى بتلمع قوي. لو انت مش عايزها بتلمع قوي، عايزها مطفيه شويه، تمام، هتزود الجلوسنس دي بعض الشيء. عندي بعد كده حاجه اسمها الفليكس اورينتيشن، اللي هو كون يعني هي كده في تدوير عشوائي لكل واحده. لو عليت دي هيبقوا كلهم في اتجاه واحد، طبعا ده مش اللي احنا عايزينه. لو خليت دي مثلا واحد، نستنى شويه بس كده. تمام، كل الفليكس انتشرت بنفس الكثافه، لكن انا مش عايز كده. انا عايز دي تبقى قليله شويه، بحيث يبقى في كثافه في حته، يبقى في تقل في حته ثانيه، ما تبقاش منتشره بشكل منتظم زي ما احنا شايفين. عندي بعد كده الدنسيتي اللي هي الكثافه بتاعتها قد ايه، ده الانتشار، اذا ده الكثافه. لو انا رحت هنا وخليتها مثلا 0.3، خلي بالنا ان كل القيم دي حساسه للكسر من 100، مش الكسر كمان من 10 زي ما احنا شايفين. عندي بعد كده السكيل بتاع كل واحده من دول. لو انا جيت عملت دي بنص، السكيل دي بتاعت ايه؟ اسف، السكيل المسافات بين اسمها ايه، بين الفليكس وبعضها. طبعا لو انا عملت المسافه دي بوينت واحد هيقوم لازقوا في بعض. لما هنرجع تاني كده يعمل بس ابديت، طبعا ده مش متشاف اصلا. تمام، لو خليناها 0.5 اهو زي ما احنا شايفين بتقل المسافه بينهم. الفليك سايز حجم كل واحده من دول. طبعا لو انا جيت عليت الفليك سايز دي خليتها مثلا واحد، ولو ان واحد دي مش هنعلى لها لان هنشوف منظرها عامل ازاي دلوقتي. طبعا على حسب ما انت عايز، طبعا مش هحتاج انها تكون كده الا لو انت عايز الديزاين يكون بالشكل ده. انا هخليها 3/10. الماب سايز دي الكواليتي، لو انا خليتها 2048 يبقى انا باخد كواليتي اعلى وهتبان بشكل احسن. ده بالنسبه للفليكس. عندي حاجه اسمها الفليكس فلترنج، اما ان انا بقول سمبل او دايركشنال. سمبل او دايركشنال يعني هو كل يعني هي كلها ليها علاقه باللوك بتاع الفليكس. دايركشنال يعني بلاقي شكلها اظرف واحسن شويه. تمام، لو انا عملت الدنسيتي 6/10 بحيث يبقى في كثافه اكتر شويه من كده، عشان تبقى باينه بس اكتر من كده شويه. ونخلي دي 0.1. تمام، او نخليها 0.7 بحيث تقل شويه عن كده. والفليك سايز هخليها مثلا 2. الماب تايب اللي هو انتشارها على السطح ده، في اللي هو
اكسبلايسد مابنج او ترايبلانار بروجكشن. يعني انت جرب الاثنين، لان ساعات دول بيتفادوا ان لو الجسم بتاعي فيه انحناءات زي دي كده، بتلاقي الفليكس دي متشوهه عند الحتت اللي فيها بيفلز او فيها كيرفز. فالترايبلانار بروجكشن هي اللي بتعالج الموضوع ده على فكره، غير الاكسبلايسد مابنج. على كل حال ده بالنسبه للفليكس لاير. طبعا لو احنا جينا زودنا الدنسيتي عن كده شويه، خلينا 8/10. انا بس عايز اوريها لكم في الفيو بورت. طبعا اللي خفاها كده نخلي بالنا الترايبلانار بروجكشن. الترايبلانار بروجكشن مش هتبان هنا، لكن هتبان على الموديل. لو احنا رجعناها اكسبلايسد مابنج شويه، وهنلاقي كل دي رجعت ظهرت تاني. العيب الفظيع بتاع الابديت اللي هنا اهي بالشكل ده كده. لو قفلنا بقى ده ورحنا هنا وعملنا ريندرنج هنا كده، تمام. اظن واضحه قوي وباينه وظاهره اللي هي النقط اللي احنا شايفينها دي. ده بالنسبه للفليكس لاير. كده خلصنا من البيس كلر والفليكس لاير. عايز اتكلم على الكوت لاير. الكوت لاير دي تقدر تقول عليها عارف زي ما تكون بتدهن حاجه خشب او معدن، بعد كده بتستنى شويه وبعد كده بتديها بنقول عليها طبقه ورنيش. هي الكوت لاير دي طبقه الورنيش. لو احنا طلعنا كده ورحت طبعا على الكوت لاير، اقدر اغير اللون زي ما انا عايز. عندي فوق في ريفليكشن جلوسنس عايز اخدها ورا شويه، وفي الاماونت عايز اخدها برضو ورا شويه كده. في الكود سترينجز نخلي بالنا ان هي حساسه برضو للكسر من 100. يعني احنا لو رفعنا دي خليناها بدل 1 5/100، لو بصينا هنا اختلفت وهنا هتختلف. الكود جلوسنس غالبا انا ما بسيبش حاجه جلوسنس بتاعها بواحد، لان ما فيش حاجه نقيه قوي بالمنظر ده. ممكن اخلي الجلوسنس 0.98 او 0.95 تمام، بحيث يبقى فيه سنه بلار، ما يبقاش باين ان هو فيك قوي كده. تريس ريفليكشن طبعا لو شلتها مش هيدي اي ريفليكشن، لكن هيدي لسعه من السبيكولر زي ما احنا شايفين. تمام. انا هعلم على دي واعمل ريندر ونشوف شكلها عامل ازاي. ادي الريندر النهائي. لكن لو خدنا بالنا فيه شويه نويز هنا. النويز ده جاي منين؟ مش هخش في ريندر سيتنجز، لكن هتكلم على سب ديفيجنز. السب ديفيجنز دي 8 مش كفايه لو انا عندي جلوسنس حتى لو كان 1/10. السب ديفيجنز دي لو انا رفعتها من 8 ل 12 ما ترفعش قوي، لان قوي دي هتعمل مشكله. وتعالوا نشوف كده لو عملنا بس ريندر في حته زي دي، زي ما احنا شايفين الفرق ما عادش فيه هنا النويز اللي كان موجود. ولا النويز بيبقى دايما قرب الحتت اللي فيها ديتيلز او تفاصيل او شادوز او كيرفات كتير. تمام. بس لاحظنا النويز هنا قل جدا جدا جدا. زي ما قلنا القيمه بتاعه السب ديفيجنز ما تترفعش بدرجه مبالغ فيها. القيمه دي ارفع مثلا 2 ب2، ارفع 3 ب3، ما ترفعش 20 30 مره واحده. انا من 8 عليت ل 12 خدت الفرق اللي احنا شايفينه ده. فاذا القيمه بتاعت السب ديفيجنز، انا مش هتكلم طبعا على موضوع السب ديفيجنز تاني، موجود في المحاضرات اللي قلنا عليها في الموقع. بس من 8 ل 12 خدت كواليتي كويسه جدا جدا جدا. لو حبينا ناخد لوك تاني للماترياليه دي، للاسف هضطر اشتغل على الهيوج. تمام. ومثلا لو جينا نطلع فوق ورحنا هنا وخدنا كلر مش اوعى تبقى اسود اسود، مش هيدي ريفليكشن. تمام. خليه ان شاء الله لو في 2 3 4 درجه لون. عندي بعد كده الريفليكشن اماونت عايز اقلله شويه.
تمام، بحيث الجسم نفسه ما يبقاش بيلمع. والجلوسنس عايز اخدها برضو لورا شويه. خلي بالنا ان الكوت لاير هي اللي عامله الريفليكشن اللي احنا شايفينه قوي ده. الفليكس نفس الموضوع، هاخد ده اهو وتقوم جاي طالع تمام بالفاليو. خد درجه افتح، ما تخليهاش ابيض قوي، يعني خليها في الجراي تمام، بحيث تاخد الدرجه دي. طبعا الجلوسنس بتاعتها ممكن اعليها شويه تمام، بحيث ان هي تبان شويه. تمام، نعمل رايت كليك اوبن ويندو، هنلاقيها بالمنظر ده كده. لو نزلنا تحت شويه في الكوت لاير خليتها 2 بحيث انها تقفل الماتيريال عن كده شويه. استنى بس نقفلها عن كده تمام. لو طلعنا فوق ورحنا ل ريفليكشن جلوسنس خدناها لورا، ارجع ارفع الجلوسنس دي تاني. عايز بس لوك تاني خالص، استنى هنا تيجي تمام. ريفليكشن اماونت، طبعا لو رفعت ريفليكشن اماونت بتاع البيس كلر يعني بتبقى النتيجه مش رياليستيك قوي تمام، فانا بعتمد ان ده يبقى اقل شويه تمام. وتحت في الكوت سترينجز بشتغل على الكوت سترينجز دي بحيث انها تديني الريفلكتيفيتي اللي انا عايزه. ممكن ازود دي بس نخلي بالنا والله دي من 2، لو خلينا مثلا 8 من 100 تمام، مش 8 من 10. شايفين المنظر؟ فده انا مش عايز الموضوع ده، انا عايز دي تبقى 1 من 10 كمان. عايز الخامه قافله شويه. ممكن ادي سنه بلر على الكود سترينجز بحيث ان هي عايز اعمل هنا كده اي حاجه في اي حاجه يعمل ابديت بس لحسن معاناه موضوع الابديت ده هنا تمام. في الكود سترينجز عايز اديله 0.95 مثلا بحيث يبقى فيه شويه بلر يقفلوا. ده بالنسبه كده ليه لو عايز اخرج شكل تاني. لو قفلنا دي ورحنا هنا وجينا عملنا ريندر بس هنا هنلاقي حاجه زي دي. لو رحنا للكود كلر ورحنا قافلينه شويه يبقى جراي تمام، يبقى الكود كلر جراي شويه، ما يبقاش ابيض. هنلاقي اللون قفل زي ما احنا شايفين. طبعا لو عايز اخد ديفرنت لوك قلل الريفليكشن اماونت بتاع البيز كلر نفسها وارجع هنا ونعمل ريندر تاني. تمام، ننزل تحت شويه نروح للكوت لاير خليها 0.4 شويه. نشوف كده الريندر. تمام. طبعا ممكن نقفل الدنيا دي لو عملنا ايه، لو رحنا للكلوسنس قللناها شويه بحيث ان احنا نقفل الريفليكشن ده والريفليكشن اماونت نقللها سنه. بس في الحاله دي لما تشتغل على جلوسنس قليل انت بتبقى دايما محتاج سب ديفيجنز عالي، والا هنلاقي دي كلها بقت نويز. يعني لو احنا كده عملنا كده زي ما احنا شايفين هو في فرق جامد قوي بين الملمسين سواء ده او التاني تمام. بس
عشان ما اخدش نويز انا خليت بتاع 14 ولا حاجه. تمام. في الكود كالر على فكره ممكن يدي لوك تاني خالص لو احنا جينا عملنا كده وخلينا الكود نفسه له كالر. تمام. الكود نفسه له كالر. بصوا اللي هيحصل بره، هنلاقي دي واخده صبغه برتقاني شويه. بصوا هنشوف كده الدنيا عامله ازاي اهي. في الحتت اللي فيها ريفليكشن عالي خدت الكالر اللي احنا حاطينه لها ده. اذا الكالر ده بيحدد حاجات كتير جدا جدا وبيدي ديفرنت لوكس. لو احنا خدنا ده وخليناه فيه تاتش بلو بحيث تبقى الخامه فيها تاتش بلو شويه، وخدت ده خليته 3 3 3. شفتوا الفيري ارى ايه الفرق بين ال3 وال15؟ عشان كده قلت واوعى تخليه صفر. صفر يبقى انت رايح لحاجه ما فيهاش ريفليكشن. تمام. بقت بالشكل اللي احنا شايفينه ده. اذا القصه او الفرق بين البيس كلر والكود كلر هو لوحده يدي لك اللوك بتاع الماتيريال. لو خدنا بالنا هنا الحاجه اللي انا قلت عليها اهي، لو احنا قلبنا دي خليناها تراي بلانار بروجيكشن وجينا عملنا كده وعملنا كده تاني، مش هنلاقي الفرق طبعا. عشان نشوفها هي هنا اهي لو احنا شايفينها هي في الحتت دي اهي، بس طبعا لازم اعمل زوم ان. بس بما اننا شايفينها فخلاص هي دي. المفروض نخلي الانتنسيتي مثلا بتاع 2 ولا حاجه. تمام. عشان تبان على الموديل نفسه. ما علينا من البتاع اللي هنا ده اساسا هو بيعمل شكله ما بيعملش ابديت اصلا. تمام. وناخد ده كده متهيألي بانت وظهرت من قبل حتى ما نشتغل اهي دي الفليكس. تمام. وممكن نكبر السايز بتاعها شويه. هنا الدنسيتي اظن واضحه جدا ما بيعملش ابديت. تمام. ممكن ناخد الجلوسنس بتاعتها شويه لورا وننزل في الكود لاير. ممكن نخلي الكود سترينجز مثلا ب8. تمام. بحيث نزود الكود ريفليكشن شويه، او نخليها ب4. هنلاقيها بالمنظر ده. طبعا زي ما قلنا بيتوقف على انت عايز اللوك اللي انت عايز تاخده لونه ايه او شكله عامل ازاي. شفتوا اللمعه زادت بغض النظر عن ان الاوبجكت نفسه ريفلكتيف او لا. تمام. هو ده اللي انا بتكلم عليه. بيفرق من معدن للتاني او بيفرق من جسم للتاني. طبعا كده الدنيا عاليه قوي. ممكن اخد هنا جلوسنس للكود بس مش يعني نادرا لما باخد جلوسنس للكود الا لو عايز ادي لوك معين. خلي الجلوسنس ده سنه كده بحيث برضو ما يبقاش كله جلوسي ولا هيقبض في سنته. تمام. نعمل دي كده. خدت الريفليكشن بقى مظبوط شويه. بس دي بقى انا عايزها تبقى 2 من 100 4 من 100 كتير. خليها حتى 1 من 100 بحيث تهدى شويه والريفليكشن ده يقل شويه. بالظبط كده. لو جينا بقى عملنا ريندر في البيكتشر فيور طبعا هننشط الفلتر يعني بيزك كلر كوركشن بسيط. ده الريندر النهائي بتاعنا. طبعا في مشاكل في الانتي الياس مش رضيت ارفعها بصراحه علشان ما تطولش وقت الريندر. بس زي ما احنا شايفين الماتيريال شكلها جميل جدا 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 والفليكس اظن واضحه هنا. تمام. وبكده نكون لمينا انترودكشن سريعه قوي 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 عن ومفصله برضو عن الكار بينت ماتيريال على مثال جنرال او مثال عام
ونتنقل في المحاضره الجايه، او المحاضره الجايه ان شاء الله نتكلم على شويه في الادفانسد، ونبدا نشتغل شغل البراكتس بتاعنا ان شاء الله. اشوفكم على خير.